مبروك الفوز. داني حنا، وكالة الصحافة الفرنسية. هل من الممكن نعرف حقيقة ما حصل مع الحارس ياسين بونو اللي كان موجود أساسي بس فجأة تم تبديله؟ وشكرا. بالدارجه، واخا؟ علاش فهمت بحال الدارجه، واخا. ايوا ياسين في الماتش كرواتيا بعدا كان مضروب، سالا الماتش blessé، وجربنا 3 ايام باش نرجعوا في مستوى باش يقدر يبدا. دار l'échauffement و les 10 dernières minutes قبل l'échauffement حس بشي حاجه. والصراحه ملي كنهضر على رجال، عندي رجال في الفرقه، ياسين راجل. جا ما حسش راسو يقدر يبدا، سولني واش ولا بدلتو دابا واش غنضيعو changement. مشينا سولنا، ملي قالنا ما نضيعو changement، قالوا احسن تخرجني دابا، كنلعب 10 دقائق ومن بعد خصك تخرجني. donc bravo عليه وبرافو على منير. خصنا نهضروا على منير، ما سخانش، دخل دار خدمه كبير. وهادشي اللي كنقول للدراري، عندنا واحد ال groupe اللي غزال، ولاد الناس، مربين، مرضين الوالدين، كيتقاتلوا. اي واحد اللي كيدخل باغي يتقاتل. شميت الريحه ديال النيه اليوم ديال الجمهور وديال الصحفيين. واللي قلت لكم، poteau كتدخل، poteau كتخرج. بقاو بنيه والدراري بقاو بنيه، وان شاء الله غيكون خير. I would appreciate if you can. وصراحة المؤتمر الصحفي اللي عقدتي البارح وقلتي لنا فيه شي حويجات لمسناهم البارح في المباراة السعودية، يعني واخا تسيطر، واخا تكون امتلاك الكرة، لأنك في الأخير النتيجة. اليوم برهنتي على أنه الجولة الأولى لعبتيها بصرامة تكتيكية مهمة، والجولة الثانية كانت أكثر فاعلية للهجوم، وبينتي النوايا الحسنة ديال المنتخب الوطني. شنو هي الوصفة السحرية اللي دخلتيها اليوم في الجولة الثانية؟ شنو قلتي للاعبين في ما بين الشوطين باش دخلوا بهذه العزيمة وبهذه الإرادة أكثر من الجولة الأولى؟ يمكن كاين بزاف pression، باش ما نديرش عليك. الدراري عندهم pression، باغيين يفرحوا هذا الشعب في l'hôtel. ديما كتهضروا، كتشوفوا في المغرب الناس كيتسناو الرباح، كانوا كيتسناو هاد كاس العالم، donc عندهم ديك pression. يمكن هادي ما كتعاوناش، ديما كنبداو الماتش. انا باغي نحيد لهم هادشي، ويمكن حتى انا في les causeries ديالي كنعمرهم يمكن بزاف على البلاد، و بالحق باغيين يديروا شي حاجه، باغيين يفرحوا هاد البلاد. ومهمه الفرحه ديال اليوم مع الجمهور اليوم اللي جا. ملي كتشوف هاد المغاربه كيجوا من العالم كامله، من المغرب، من الميريكان، من l'Europe، باغيين بلادهم. كتحس ملي كنت كنقول عائله في الوداد، حنا عائله كمغربي، كنفرحوا على البلاد وحسنا بها. والدراري باغيين يتقاتلوا، باغيين يدخلوا في l'histoire. انا بالنسبه لي دخلوا في مستوى باش تربح بلجيكا اليوم. داكشي التعادل مع كرواتيا، خصنا نبقاو concentrés. المشكل اللي عندي اليوم، باش ما نكذبش عليك، هي les blessures. عندنا بزاف les blessures، ضيعنا بزاف قبل Coupe du Monde، مع حارث، مع لوزا، مع ماسينا، مع نسيت attaquant. الا ملي حيد ال but كنت فرحان، parce que قلت عرف البلجيك ولا كنا دخلنا 1-0 على mi-temps كانوا غيدخلوا في الماتش من الاول باش يجيو يماركيو ونقدروا نخسروا هذا الماتش. le timing ديال ال but جا في التوقيت، fallait pas marquer trop tôt مع هاد الفراقي. Après في la mi-temps هضرنا مزيان، parce que دينا بزاف les déchets techniques. كنعاودها، ça fait deux matchs de suite مع الكرواتيا ودابا اليوم في هذا المستوى هادي مع هذا le niveau ما نقدروش نضيعوا هاد les passes ولا هاد les contrôles، كيدورنا الضغط. ومع des joueurs de top niveau mondial on peut être vite puni. On a corrigé ça en deuxième, كنا أحسن peut-être sur les sorties de balles, sur les maîtrises, on a bien maîtrisé le jeu, mais c'est le mental aujourd'hui اللي بغيت نحتي qu'on ait vraiment une mentalité de vainqueur. هادشي اللي عجبني في اللعابه اليوم، باغيين يربحوا، تقاتلوا. On a attendu le bon timing, c'est les grands matchs. Bravo, bravo الدراري.